يلا تبدا التجربة الاجتماعية. شوفوا في أنا سوق أشتغل عامل او في نظافة هنا. مطعم شاورما يتظاهر. ها؟ فلوس ما عندي، الله وكيل، من الصبح حد ما عندي فلوس، اريد لفه، جوعان. لا، انا ما اعطيه فلوس، هذا يسوي لي لفه. كيفي، حلالي مو حلالي، انا حامل. لا، هاي الطينات تسوي لك. يا وين اودي ذني؟ هاي وديني هناك. ايه؟ يعني اودي الولد يعطيني؟ ها؟ اودي للولد؟ وديه للولد يجيب لي فيشه واسوي لك لفه. والله لان انا عارف. ها حج، نعم والله حج، ممنون حج، ممنون، الله يحفظك. وين تروح؟ لا، رحم الله لك حج، رحم الله لك، ما عندي زحمه، ترجع والله. ما لك شغل. حجي، لا، رحم الله لك، رحم الله لك. ما عندي فلوس انا، مين اعطيك؟ هاي شنو؟ ما هي فلوس. يعني قصتك منه؟ اي، في لحم دجاج اسوي. لا حج، هذا والله حج، ممنون حج. قضية. ممنون، رحم الله لك حج، الله يسلمك، تسلم حج، رحم الله لك، الله يسلمك.